السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في نادي العلوم. النهاردة إن شاء الله هنشرح مع بعض الدرس الثاني والثالث من المفهوم الأول اللي هو بعنوان الأجهزة والطاقة. تمام. للصف طبعا الرابع الابتدائي أو رابعة ابتدائي الترم الثاني. خلينا بقى نبتدي على طول في الشرح وما نطولش في المقدمة. تنبيه بس بسيط، لو انت ما شفتش المحاضرة الأولى لازم تشوفها عشان احنا شرحنا فيها أساسيات مهمة جدا عشان تفهم المفهوم ده اللي هو الأجهزة والطاقة. تعالوا بقى نبتدي على طول. طيب هنبتدي بالدرس التاني. هو بيسألك في نشاط 4، بيقولك ايه؟ بيقولك ما الذي تعرفه عن الأجهزة والطاقة. طيب تعالى نفتكر اللي احنا قلناه قبل كده. هل يستهلك المصباح الكهربي طاقة ايه لتشغيله؟ كنت شرحت لك في الدرس الأول وقلت لك إن المصباح الكهربي بيستهلك طاقة كهربية. يعني إيه؟ يعني إحنا بندي لللمبة أو المصباح الكهربي ده كهرباء، بنوصل له كهرباء، بنديه كهرباء عشان يقدر إن هو يشتغل وينور لي الأوضة أو ينور لي المكان اللي هو موجود فيه. تمام؟ طيب بيقول لك بقى ايه تحولات الطاقة داخل الأجهزة. يعني بيقول لك إن جوه الأجهزة المختلفة الطاقة بتتحول من شكل إلى آخر، من صورة إلى أخرى. تعال نشوف إزاي. قال لك تحتاج الأجهزة إلى طاقة لتشغيلها. طبعا مش أنا مثلا قلت لك قبل كده إن عندك التلاجة دي جهاز كهربي. التلاجة دي عشان تشتغل محتاجين نعمل لها إيه؟ محتاجين إن إحنا نوصلها بالكهرباء، نديها كهرباء. تمام؟ فده فعلا الأجهزة محتاجة طاقة عشان نشغلها. بلاش، مش احنا اتفقنا ان التليفون بتاعنا او التابلت او الكمبيوتر اللي احنا بنستخدمه مش دي عبارة عن اجهزة برضو؟ ايوه. والاجهزه دي عشان تشتغل مش انت محتاج توصلها كهرباء؟ مش انت بتجيب التليفون وتحطه في الفيشه او تشحنه بالشاحن؟ اذا فاي جهاز محتاج طاقه عشان يشتغل. خلي بالك بقى، الطاقه اللي احنا بنديها للجهاز بندخلها للجهاز بنسميها الطاقه الداخله او المدخلات. كلمة مدخلات جاية من كلمة داخل، يعني أنا بدخل طاقة للجهاز. يبقى أنا دلوقتي عندي جهاز معين. جميل جميل. الجهاز ده عشان يشتغل ويقوم بالوظيفة بتاعته محتاج ان انا اديله طاقة، محتاج ان انا ادخله طاقة. فادخله طاقة، الطاقة دي اللي داخلاله دي هنسميها ايه؟ هنسميها الطاقة الداخلة او المدخلات اهو. يبقى دي المدخلات، الطاقة الداخلية يعني. حلو. فانا لما ادي الجهاز الطاقة الداخلة، اديله الطاقة، خلاص بقى معاه الطاقة، هيعمل ايه؟ هيحول الطاقة دي الى طاقة اخرى عشان يشتغل. فالطاقة اللي هتنتج او الطاقة الناتجة او الطاقة اللي هتخرج من الجهاز او هتصدر من الجهاز اسمها المخرجات. اهو بص، بعد بقى ما نشغل الأجهزة تتحول الطاقة الداخلة اللي دخلناها للجهاز إلى صورة أخرى تسمى بالطاقة الناتجة. تعال ناخد مثال على الكلام ده. مثال مجفف الشعر الكهربي اللي هو السشوار يعني يا ولاد. ده عبارة عن جهاز اهو. طيب زي ما اتفقنا أي جهاز عشان يشتغل محتاجين ندخله مين؟ ندخله طاقة. واتفقنا الطاقة اللي هندخلها له دي اسمها ايه؟ الطاقة الداخلة أو المدخلات. يا ترى مجفف الشعر او السشوار بنديله طاقة ايه؟ بندخله طاقة ايه؟ اتفقنا انها طاقة كهربية. بوصله بالفيشة، بص حتى الفيشة اهي عشان احطها في الفيشة واديله كهرباء، اديله طاقة كهربية. اذا فمجفف الشعر الكهربي الطاقة الداخلة عنده هي مين؟ هي الطاقة الكهربية، دي الطاقة اللي انا بديها له. طيب بعد ما السشوار او مجفف الشعر يبدأ ان هو يشتغل، ايه اللي يحصل؟ هيطلع لي طاقة. هيطلع لي طاقة ناتجة، يعني طاقة نتجت من الجهاز اللي هي بنسميها المخرجات. مين بقى الطاقة اللي خرجت؟ طاقة حرارية وطاقة صوتية، عشان كده بيعمل صوت لما بنيجي نشغله بيبقى صوت عالي جدا. وطاقة حركية، حركة الهواء. عشان كده لما تيجي تجيبه على شعرك تلاقي ان شعرك بيهتز. هو ليه بيهتز وبيتحرك؟ بسبب ان طلع منه طاقة حركة الهواء. حلو كده يا ولاد. حلو. تعالوا نحل التدريب ده. هو جاي هنا جايب لك في النص جهاز وبيقول لك الجهاز ده قول لي اسم الطاقة الداخلة بتاعته والطاقة الناتجة. طبعا زي ما قلت لك مش هتعرف تحل الا لما تشوف الدرس الاول، فلو انت ما شفتش الدرس الاول ارجع وشوفه، هتلاقيه عندي في القناة. طيب يلا تعالوا نفتكر مع بعض. لو جبت لك سيارة لعبة، كنا شرحنا قلنا ان السيارة اللعبة دي عشان تشتغل فهي بتستخدم البطارية. والبطارية نوع الطاقة اللي فيها هي ايه؟ اتفقنا انها طاقة كيميائية. اذا
استنتج من هنا ايه؟ ان الطاقة الداخلة او المدخلات بتاعة إثارة اللعبة هي طاقة كيميائية. حلو. والطاقة لما تيجي تبدأ انها تشتغل واللعبة تشتغل بتطلع طاقة حركية، عشان كده العربية دي بتتحرك. حلو. غسالة الملابس، ايه اسم المدخلات او اسم الطاقة اللي بندخلها لها؟ اه سامع واحد شاطر يقول لي غسالة عشان تشتغل محتاجين نوصل لها طاقة كهربية، محتاجين نوصل لها كهرباء. اذا فالمدخلات هنا طاقة كهربية. جميل يا ولاد، كملوا. اه عربة استكشاف المريخ كيوريوسيتي، ايوه فاكرها. اه دي كانت بنديها طاقة شمسية تطلع لنا ايه؟ افتكر معايا، بتطلع لنا طاقة حركية عشان العربة دي تعرف انها تتحرك وتستكشف المريخ. وكانت بتدي طاقة كهربية. وكانت بتدي طاقة ايه كمان يا ولاد؟ حد يفتكر معايا. كانت بتدي طاقة حركية وكهربية، وكمان بتدي طاقة حرارية. معظم الأجهزة الكهربية بتطلع طاقة حرارية. جميل. اه الفرن الجاز اللي موجود في البوتاجاز بتاعنا بنديله طاقة كيميائية وهي الغاز الطبيعي، بيحرقه عشان يطلع لي حرارة. هو الفرن بنعمل فيه ايه؟ بندخل فيه الحاجات عشان نسخنها، عشان الفرن ده بيطلع حرارة. اذا فالطاقة الناتجة هنا هي الطاقة الحرارية. حلو اوي. طيب زجاجة منظف الصابون اللي هي مضخة الصابون، البخاخة يعني يا ولاد، بيبقى فيها طاقة وضع. لما انا بضغط عليها بتطلع لي طاقة حركية، بتدفع مين؟ بتدفع السائل اللي جوه ده عشان يخرج. طيب من اول هنا بقى ركزوا معايا، عشان من اول هنا هنشرح حاجة مهمة جدا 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 بعنوان ايه اللي هي في نشاط 5، بعنوان سلسلة صور الطاقة او سلاسل صور الطاقة. طيب كنا شرحنا قبل كده، قلنا ان الشمس هي المصدر الرئيسي للطاقة على سطح الارض، حيث ان معظم الطاقة التي نستخدمها تنتج داخل الشمس. يبقى الشمس يا ولاد هي اهم مصدر للطاقة، هي المصدر الرئيسي للطاقة على كوكب الارض او على سطح الارض. طيب ايه بقى سلاسل صور الطاقة دي؟ بيقولك يمكننا تتبع مسار الطاقة. كلمة مسار الطاقة يعني طريق الطاقة، يعني الطاقة بتمشي ازاي، بتتحول من صورة إلى أخرى إلى أخرى إلى أخرى ازاي. ازاي بشوف الطاقة دي بتبقى حاجة وتتحول لحاجة تانية، هو ده تتبع مسار الطاقة. هو تحولتها بدءا من الشمس ووصولا إلى الأجهزة من خلال سلسلة صور الطاقة. يبقى معظم مسارات الطاقة بتبتدي منين؟ من الشمس. يبقى أي طاقة أنا عايز أتكلم عنها غالبا أول حاجة هبتدي من إنها بدأت من ضوء الشمس. طيب سلسلة صور الطاقة هنشوف مخطط أو شكل يوضح هو عبارة عن إيه. هي عبارة عن مخطط أو شكل يوضح مسار الطاقة وتحولاتها من صورة إلى أخرى. يبقى أنا زي ما قلت لك سلسلة صور الطاقة ده عبارة عن إيه؟ عبارة عن طريق أو مسار أو مخطط أو شكل معين بيقول لي الطاقة دي اتحولت من إيه لإيه لإيه. تمام يا شباب؟ طيب يمكن أن تتحول الطاقة القادمة من الشمس إلى صور أخرى من الطاقة كما في الأمثلة التالية. تعالوا نشوف. أول مثال عندنا هو عملية تناول الطعام. يوضح المخطط التالي سلسلة صور الطاقة عند تناول الطعام، زي مثلا إن إحنا ناكل برتقالة أو برتقان يعني. اتفقنا ان اي سلسلة صور الطاقة لازم نبتدي مين؟ بالشمس. ليه هنبتدي بالشمس؟ ليه؟ علشان هي دي المصدر الرئيسي للطاقة على كوكب الارض، هي دي اول شكل من اشكال الطاقة احنا ابتدينا بيه. تمام تعال نشوف. واحد، تنتج الطاقة من الشمس وتصل إلى الأرض في صورة طاقة ضوئية وحرارية. الشمس دي بتدينا ضوء وحرارة. اطلع كده بره البيت بتاعك وانت رايح المدرسة هتلاقي الشمس مطلعة ضوء ومنورة الدنيا، وكمان مطلعة حرارة بتدفينا. إذا فالشمس بتديني طاقة ضوئية وحرارية. اتنين، يمتص النبات. اللي هي مثلا زي شجرة البرتقال، ما هو شجرة البرتقال دي نبات. يمتص النبات اللي هو شجرة البرتقال هياخد الطاقة الضوئية اللي جاية من الشمس ويحولها إلى طاقة كيميائية مختزنة في صورة مواد سكرية أو سكريات أو سكر. ده الأكل أو الغذاء بتاع النبات. حلو أوي. بعد كده عند تناول الطعام اللي هي البرتقانة يعني، فإن جسمك يستخدم الطاقة الكيميائية المخزنة في الطعام ويحولها إلى طاقة حركية للقيام بالأنشطة المختلفة. يبقى تعالى نتكلم تاني على سلسلة صور الطاقة. لو أنا جيت أكلت طعام معين زي البرتقان إيه اللي هيحصل؟ أول حاجة الشمس هتروح للأرض عشان تديني طاقة ضوئية وحرارية، ماشي.
النبات ياخد الطاقة الضوئية دي ويحولها لطاقة كيميائية مختزنة في مواد سكرية. بعد كده لما انا بقى اجي اخد البرتقانة واكلها، جسمي هياخد الطاقة الكيميائية دي المتخزنة في الأكل في البرتقانة ويحولها لطاقة حركية عشان أقدر إن أنا أقوم أتحرك وألعب وأقوم أذاكر وأقوم أروح الشغل وأقوم أروح مع صحاب النادي وأقوم بأي نشاط تاني. بص، تعالوا كده أهو، احنا نفس الكلام اللي احنا شرحناه ده هنعبر عنه في مخطط في رسم. ازاي؟ كتبنا الشمس بتديني طاقة ضوئية، الطاقة الضوئية هتتحول إلى طاقة كيميائية مختزنة في النبات، الطاقة الكيميائية المختزنة في النبات بتتحول إلى طاقة حركية عشان نقوم بأي نشاط إحنا عايزين نعمله. تعتبر الأسهم في سلسلة صور الطاقة عبارة عن مدخلات الطاقة ومخرجاتها، نفس الكلام اللي إحنا شرحناه من شوية. تعالوا نشوف مثال تاني. لو هنعمل تسخين إناء به ماء على النار. طيب، الطاقة الضوئية اللي جاية من الشمس أو الصادرة من الشمس بتعمل على نمو الأشجار وتخزن الطاقة داخل الأشجار في صورة طاقة كيميائية. يبقى الطاقة الضوئية زي ما اتفقنا بتيجي من الشمس وتروح إلى الأشجار أو النباتات، فالأشجار والنباتات تاخد الضوء ده وتحوله جواها إلى طاقة كيميائية. لما احنا بقى بناخد النبات اللي جواه طاقة كيميائية ده ونحرقه زي ما احنا بنحرق الخشب، ده بيدينا طاقة حرارية بنسخن بيها الماء في الإناء زي ما انتوا شايفين في الصورة كده. تمام. تعالوا بقى اللي احنا عملناه ده نعبر عنه في سلسلة صور الطاقة. هنقول إن الشمس بتنتج طاقة ضوئية، الطاقة الضوئية بتتحول إلى طاقة كيميائية تختزن داخل خشب الأشجار، ولما بنيجي نحرق خشب الأشجار ده بينتج لي طاقة حرارية اللي هي لما نيجي نسخن المية. تعالوا ناخد مثال تالت، تشغيل مجفف الشعر اللي هو استشوار. يلا، الأشجار زي ما اتفقنا أو النباتات بتاخد الطاقة الضوئية اللي جاية من الشمس فتختزن الأشجار الطاقة الكيميائية. يبقى دايما تبقى عارف إن النبات أو الأشجار بياخدوا الضوء بتاع الشمس يحولوه لطاقة كيميائية، يبقى يتحول من الطاقة الضوئية لطاقة كيميائية. جميل. عندما تدفن بقايا الأشجار الضخمة تحت سطح الأرض ملايين السنين يتكون الفحم. الفحم ده جواه يا ولاد طاقة إيه؟ طاقة كيميائية. يبقى عند حرق الفحم في محطات توليد الطاقة تتحول الطاقة الكيميائية لطاقة حرارية وطاقة حركة فينتج عنهما طاقة كهربية. جميل. مجفف الشعر بقى بياخد الطاقة الكهربائية اللي أنا دخلتها له دي ويحولها لطاقة حرارية وكمان طاقة صوتية عشان كده السشوار بيطلع منه أو مجفف الشعر بيطلع منه صوت، وطاقة حركية عشان كده شعر تلاقيه بيتحرك يمين وشمال. تعالوا نكتب اللي احنا قلناه ده. يبقى الشمس بتنتج طاقة ضوئية تتحول إلى طاقة كيميائية اللي هي جوه الفحم، ولما بنحرق الفحم ده بتتحول الطاقة الكيميائية لطاقة حرارية وطاقة حركة، وبعد كده تتحول لطاقة كهربية بنستخدمها في مجفف الشعر فيتحول إلى طاقة صوتية وحرارية وحركية. بعد كده بيقولك تصل الطاقة الكهربية إلى المنازل عن طريق أسلاك الكهرباء المصنوعة من النحاس. يعني الطاقة الكهربائية اللي جايلنا دي جايلنا جوه إيه؟ جوه النحاس أو سلك نحاس. تتسرب بعض الطاقة خلال صور الطاقة على هيئة صور أخرى في كل حلقة من حلقات السلسلة، حيث أن معظم الطاقة المفقودة تتسرب في صورة طاقة حرارية. يعني أنا أسألكوا يا ولاد على حاجة دلوقتي. إحنا مثلا هنجيب مصباح كهربي. جميل، أهو عندي يا عم مصباح كهربي. تمام. المصباح الكهربي ده وظيفته إيه؟ إن هو يطلع لي ضوء. يبقى أنا بديله طاقة كهربية عشان يطلع الضوء. بس أنا أسألك سؤال، لو انت جيت قربت من المصباح الكهربي ده ولمسته هتلاقيه بارد ولا سخن او دافي؟ هتلاقي ان هو سخن، في حرارة. طب هو انا اسألك سؤال، هو احنا ادينا المصباح الكهربي كهرباء علشان يطلع لي حرارة؟ لا، هو احنا اديناه عشان يطلع ضوء عشان ينور لي المكان. لكن بيحصل ايه؟ ان في بعض الطاقة بتفقد وتتحول الى حاجة انا مش عايزها، هي بتحصل بشكل تلقائي، وهي مثلا الطاقة الحرارية. تمام. طيب، تعالوا بقى نتكلم على مين؟ على الدرس الثالث اللي هو نشاط 6 اللي بيتكلم عن مين؟ الطاقة والأجهزة التي نستخدمها في حياتنا اليومية. سنتعرف في هذا النشاط على الطاقة المستخدمة اللي هي الداخلة اللي بندخلها جوه الجهاز، والطاقة الناتجة أو الخارجة اللي بتخرج من الجهاز. تتسرب بعض الطاقة الداخلة للجهاز على هيئة صور أخرى غير مستخدمة وتعتبر طاقة مهدرة أو مفقودة. زي مين يا ولاد؟ لسه قايلين زي الطاقة الحرارية. جميل. هو هيشرح لك نفس اللي انا قلته لك. بص، احنا عندنا جهاز اسمه مين؟ اسمه المصباح الكهربي، وظيفته انه ينور المكان، الاضاءة.
احنا بندخله مين؟ بندخله طاقة كهربائية، فبيطلع لي طاقة ضوئية، ودي اللي انا عايزها اللي هي طاقة مفيدة. ولكن للأسف زي ما قلت لك بيطلع معاه طاقة مهدرة اللي هي الطاقة الحرارية. تمام. طيب هنا بقى هيوضح الجدول التالي ده وظيفة كل جهاز والطاقة المستخدمة لتشغيله وصور الطاقة الناتجة. المصباح اليدوي وظيفته الإضاءة. الطاقة المستخدمة هي طاقة كيميائية. ليه يا ولاد؟ عشان احنا بنحط له بطاريات. اتفقنا ان البطارية جواها طاقة كيميائية. حلو. بيطلع لي ايه بقى المصباح الكهربي ده؟ بيطلع لي، او المصباح اليدوي بيطلع لي ضوء اللي هو الطاقة المفيدة، وبيطلع طاقة مفقودة او مهدرة اللي هي الطاقة الحرارية. الجيتار. الجيتار وظيفته ايه؟ ان هو يعمل لي نغمات موسيقية. انا بعمل ايه؟ انا بدخله ايه؟ بدخله طاقه حركيه اللي هي ان انا بحرك العود او بحرك الاوتار بتاعته بايدي. دي طاقه حركيه. فايه اللي بينتج؟ بينتج صوت، وده اللي انا عايزه. لكن الطاقه المفقوده حراريه. تمام. طيب زي ما انتم شايفين ان معظم الطاقه المفقوده او المهدره او اللي انا مش عايزها او اللي مش محتاجها بتكون غالبا طاقه حراريه. طيب ساعة يد تعمل بالبطارية، نفس الكلام. وظيفتها إن أنا أعرف الوقت. تمام. طيب جواها طاقة كيميائية أو الطاقة الداخلة ليها طاقة كيميائية. تمام. واللي بينتج عنها الطاقة المفيدة هي طاقة حركة عشان تحرك عقارب الساعة وأعرف الساعة كام. والطاقة المفقودة بتكون حرارة. أوكي. طيب نفس الكلام، كمل انت قراية وهتفهم الفكرة. الفكرة انت تتلخص في ايه؟ ان الاجهزة بتطلع لي طاقة مفيدة واللي انا اصلا مشغلها عشانها، واوقات بيطلع معاها طاقة مفقودة او طاقة مهدرة. وغالبا يا ولاد بصوا هتلاقي انها طاقة حرارية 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 حرارية. تمام. ملحوظة: بعض مدخلات الطاقة يعني الطاقة اللي بندخلها للجهاز قد تفقد أو تهدر في صور أخرى لا تساعد الجهاز على أداء وظيفته، زي الطاقة الحركية المستخدمة لتشغيل مبراة قلم رصاص تخرج في صورة حرارة جاية منين؟ من الاحتكاك. نشاط 7 اللي هو بيتكلم عن بقاء الطاقة. تمام. طيب قالك يحتاج الراديو إلى طاقة نقط لتشغيله. يلا يا ولاد، الراديو بيحتاج إيه؟ بيحتاج حرارة. يعني أنت بتجيب الراديو وتحط له حرارة؟ لأ، أنت بتديله كهرباء، بتديله طاقة كهربية عشان يشتغل. هل مقدار الطاقة الناتجة من الراديو يساوي مقدار الطاقة الداخلة؟ أكيد. أكيد إيه؟ أكيد نعم. تمام. طيب بص بقى، تتحول الطاقة من صورة إلى أخرى. ركزوا يا ولاد في الكلام اللي احنا هنشرحه دلوقتي ده، عشان ده أهم حاجة أنت هتطلع بيها من الترم ده. تمام؟ يعني أهم معلومة تطلع بيها من الترم ده اللي احنا هنشرحه دلوقتي. الطاقة يا ولاد بتتحول من صورة إلى أخرى. يعني إيه؟ يعني مثلا تدخلها طاقة كهربائية تطلع لك طاقة ضوئية، تدخل لي طاقة كيميائية تطلع لي طاقة حركية، وهكذا. فالطاقة بتتحول من شكل إلى آخر، من صورة إلى أخرى. فالطاقة القديمة المستخدمة لا تختفي. هي مش بتختفي، هي بس بتغير شكلها، بتغير صورتها، بتتحول من شكل إلى آخر. والطاقة الجديدة الناتجة لا تستحدث، يعني مش بتيجي من العدم، من لا شيء. فالطاقة لا تفنى بل تستمر في التحول من صورة إلى أخرى. تعالوا ناخد مثال. تحولات الطاقة عند قيادة الدراجة. عندما تتناول طعام الإفطار يحصل جسمك على الطاقة الكيميائية الموجودة بالطعام. ماشي. عندما تدفع بقدمك دواسات الدراجة فإن الطاقة الكيميائية الموجودة بجسدك تتحول إلى طاقة حركة تتسبب في حركة الدراجة. عند احتكاك إطارات الدراجة بسطح الأرض فإن طاقة الحركة تتحول إلى طاقة حركية نتيجة الاحتكاك. أخدت بالك من حاجة؟ أنت بدأت بطاقة كيميائية، بعد كده اتحولت لطاقة حركية، بعد كده اتحولت لطاقة حرارية. الطاقات دي جت منين؟ من اللاشيء، من العدم؟ لأ، هي جت من نفس الطاقة اللي أنت بدأت بيها، ولكن تحولت من صورة إلى أخرى إلى أخرى إلى أخرى، وهكذا. تمام؟ إذا فالمعلومة اللي نطلع بيها المهمة هي إيه؟ أن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من عدم. يبقى الطاقة ما بتخلص، ملهاش نهاية، وفي نفس الوقت هي مش هتيجي من الفراغ، ولكن هي بتتحول من صورة إلى أخرى، من صورة إلى أخرى، من صورة إلى أخرى. جميل. مثال 2: تحولات الطاقة عند إدارة مصباح كهربي. عند تشغيل المصباح الكهربي تتحول الطاقة الكهربية إلى طاقة ضوئية تضيء الغرفة زي ما شرحنا مليون مرة. جزء من الطاقة الكهربية يتحول إلى طاقة حرارية، واتفقنا إن دي طاقة مهدرة أو مفقودة يمكنك أن تشعر بها إذا وضعت يدك بالقرب من المصباح عند تشغيله لفترة. نستنتج من الأمثلة السابقة أن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، وهو ما يعرف بقانون بقاء الطاقة. وده أهم قانون عندكم يا ولاد. يبقى إيه هو قانون بقاء الطاقة؟
هو عبارة عن أن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، ولكنها تتحول من صورة إلى أخرى. تمام أهو. كده يا أولاد نكون شرحنا الدرس التاني والتالت من المفهوم الأول اللي هو الأجهزة والطاقة. تمام. تعالوا نحل مع بعض أسئلة سريعة. تسمى الطاقة المستهلكة عند تشغيل الجهاز زي ما اتفقنا الطاقة الداخلة أو المدخلات، بينما الطاقة الناتجة تسمى بالمخرجات. الطاقة الناتجة من العزف على الجيتار، يعني الطاقة اللي هتنتج بعد ما أعزف على الجيتار هي طاقة إيه؟ طاقة صوتية وحرارية. ارجع للجدول هتشوفها. عند دلك يديك تتحول الطاقة الحركية إلى طاقة حرارية. زي ما انت بتدفي ايديك في الشتاء، انت بتقعد تحرك ايديك على بعض عشان تعمل ايه؟ عشان تدفي ايديك وتنتج طاقة حرارية. تمام. 4. الطاقة الناتجة من الألواح الشمسية نقط، والتي تعد طاقة مستهلكة في الخلاط الكهربي. ايه اللي بينتج من الألواح الشمسية؟ اللوح الشمسي ده افتكر من الدرس اللي فات، بياخد الضوء الطاقة الضوئية ويطلعها إلى طاقة كهربية. إذا فالطاقة اللي هتنتج من الألواح الشمسية هي طاقة كهربية. جميل. يلا نخش على أسئلة اختر. يختزن الطعام طاقة، زي ما اتفقنا طاقة كيميائية. الأكل يا ولاد جواه طاقة كيميائية. لو قلتلك برتقانة ايه الطاقة اللي فيها؟ طاقة كيميائية. لو جبتلك موزة ايه الطاقة اللي جواها؟ طاقة كيميائية. لو جبتلك خيار ايه الطاقة اللي فيه؟ طاقة كيميائية، وهكذا. جميع ما يلي يعتبر من مخرجات الطاقة في الغسالة الكهربية ما عدا نقط. الغسالة بتطلع كل الطاقات اللي جاية دي ما عدا حاجة. هل بتطلع حرارة؟ طيب. هل بتطلع طاقة كيميائية؟ لا. يبقى هي دي اللي هنختارها. بيسأل ايه الطاقة اللي مش بتطلع من الغسالة. طب هل الغسالة بتطلع طاقة صوتية؟ هل بتطلع طاقة حركية؟ 3. يبقى الإجابة الصح هي ب. طيب 3. عند احتكاك إطار الدراجة بالطريق يتحول جزء من طاقة الحركة إلى طاقة ايه؟ طاقة حرارية نتيجة الاحتكاك. 4. الطاقة التي يستهلكها المصباح الكهربي عند تشغيله نقط. الطاقة الضوئية الناتجة عنه هتكون مساوية ليه؟ لأن الطاقة زي ما دخلت زي ما هتخرج، ولكنها بتتحول من صورة إلى أخرى. الصح وغلط. الطاقة الناتجة عن الراديو هي طاقة صوتية. صح. الطاقة الداخلة في الجهاز تستهلك بالكامل في أداء وظيفة الجهاز الأساسية. لا، لأن في جزء من الطاقة بيتم هدره. تبدأ معظم سلاسل صور الطاقة بالشمس. صح. تساعد سلاسل صور الطاقة على تتبع مسار الطاقة وتحولاتها. صح. السؤال اللي بعد كده بيقولك الطاقة المستهلكة عند تشغيل الجهاز هي الطاقة الكهربية. طيب. الطاقة الناتجة المفيدة من تشغيل الجهاز هي الطاقة الطاقة. تعالى كده نشوف هنا كده. الطاقة المفيدة اللي هتنتج من هنا في الغلاية دي؟ الطاقة الحرارية. تحولات الطاقة في هذا الجهاز تشبه تحولات الطاقة في نقط. طبعا هو هنا بيتحول من الطاقة الكهربية في الكاتل يا ولاد أو الغلاية، تحول إلى طاقة حرارية. برضو نفس الكلام، هتلاقي المدفأة الكهربية. تمام. كده نكون حلينا مع بعض نبذة سريعة كده عن الأسئلة وشرحنا الدرس. أتمنى إن انتوا تكونوا فهمتوا الدرس التاني والتالت كويس من الأجهزة والطاقة. إن شاء الله هيكون ناقص لنا شرح الدرس الرابع، وهنكون خلصنا الأجهزة والطاقة. هنعمل عليها مراجعة على الأجهزة والطاقة. وكمان ما تنساش إن احنا بنحل كمان التقييمات بتاعة الأسبوع الأول والتاني وهكذا. هنحل كل مع بعض التقييمات، فلو انت عايز تشوف حل التقييمات هتلاقي الفيديو موجود. تمام. بس كان معاكم محمد من نادي العلوم. سلام.